شو بكي؟ شو بني؟ شو بني قال؟ شو ما بني؟ شو ما بني؟ خرب ذوقك، روقي روقي شوي، روقي شوي، روقي شوي، روقي لنزيح عنك هالغراض. أنا عارفة إنه في بهدلة بالموضوع، أنا عارفة في بهدلة كتير كبيرة. بهدلة كتير كبيرة، كتير كتير. يخرب ذوقك، تركتيني هون كل الصيفية، لا خليتي زريعة علي، لا خليتي موديل حلو. ليكي شكلي، يا التراب على وجهي، ليكي ليكي التراب على وجهي. ما بعرف ما بعرف، أنا مش مفروض كون معك، أنت مروحتي لي مستقبلي. لحظة، قلت لك ما تدقري لي من منخوري، صار لي سنة بقول لك خلص مش ما دقرت منخورك، خلص خلص عم جلسك. ليكي مدام اشارب، خلينا نحكي شوي على رواق بلا ما تبهدليني كتير، okay؟ أنا عارفة إنه أنا هملتك هيدي الفترة، هيدي الفترة هملتيني، هملتيني فترات فترات، هملتيني فترات. طيب أنا عارفة إنه هملتك فترات، أنا عارفة هالشي، بس كان عندي ظروفي، بس كان عندي ظروفي. روق شوي علي، بدي زبطك بس مش هلا، okay؟ انطريني بس شوي صغيرة. أول شي بترجاكي شيلي لي هودول اللي عم بشكشكوني براسي هول العيدان. طيب رح شيلهم هاو، روق شوي، ما بدنا نقلبك، ما بدي اقلبك أنا يا مدام إشارب، ما بدي اقلبك. آي رجيتي لي راسي، رجيتي لي راسي، يخرب ذوقك. أنا مستقبلي مش معك، مش معك، أنا مستقبلي مش معك. روقي روقي حاج تنقي، بس ما لازم شد حتى تطلع. هاي شكلتي لي راسي. okay خلص انشالت، انشالت أول وحدة. روقي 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 روقي، هاي الثاني وحدة انشالت على رواق. okay ليكي مدام إشارب. ايه ما تبيني صورتي، ليكي صورتي بهدلتيني. معك حق معك حق، روقي رح نرجع، رح هنسك من أول وجديد أنا وحياة هالعيون الحلوين، رح ارجع هنسك من أول وجديد. okay بس اعطيني بس يومين حتى هيك ارجع استعيد نشاطي وافضالك، وبدي غير لك هيدا الاشارب اللي هون. ايه ولا بده غير، لان ليكي ليكي كيف صار. معك حق معك حق. okay ورح ازرع فيكي شيء كتير حلو، رح نزرع صبير هالمرة فيكي. والله صبير؟ منيحة. ما بي ما بي ما بي ما بي ما بي شو؟ انه ما بتفرق يعني، حيلا شيء زرعي فيني، بس انه ازرعي فيني شيء حتى ارجع استعيد جمالي ورونقي. okay حبيبتي، ليك ليك ليك، شفتي الغبرة؟ على الغبرة. خلص خلص ما تولولي ما تولولي، ما ناقصني انا تولول. يلا قولي هاي للمشاهدين، معلش هن بحبوكي هن وهيك مدام اشارب، حتى لو هيك مجويين انت مجويين بحبوكي. بعرف اصلا الجمال هو جمال الروح ما جمال الشكل، بس انه يعني زبطينا شوي، معلش مش بس زبطي حالك، انا كمان بدك تزبطيني. okay okay خلص معك حق، وحياتك رح زبطك. قولي هاي للمشاهدين انت وهيك وجهك، قولي لهم هاي وانطروني باجمل حله. okay انطروني باجمل حله. هيك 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 بتحكيهم؟ احكيهم بطريقة شوي منيحة. okay متابعين زريعه، احكوني انطروني باجمل حله بكره مع مدام زريعه، على امل انها تزبطني، على امل انها تزبطني. يلا خلص شيلي الكاميرا لانه شكلي مريع مريع. okay حبيبي، لا انت حلوة بكل حالاتك، ما تعتلي هم. يلا bye bye، يخرب ذوقك، bye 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 يا مبهدلتيني، bye. انا قلت اليوم ما في زمطه، انا عارفه انه ما في زمطه. يلا bye اصدقائي، برجع لكم بفيديو حتى نظبط هالدموزيل الحلوة ونرجع نعمل لها اعاده تاهيل من اول وجديد. يلا bye، كنتوا مع قناة زريعه، كنتوا مع قناة زريعه. ما تتمسخري.